في مناسبة لكل هالشيء؟ فلك لهلا بعد ما رجعت على البيت. وانا كمان عم بقول له خطه مسكر. ايوه انا كمان ضايعة، مش معروف شو مصيري، كل مرة في خبرية، كل مرة. ان شاء الله ما تكون عم تبيع على شيء. ما هو اذا مش مرت خيو بيا. عدي. واذا مش بيا امه. دخلك وين عايشه انت؟ وين عايشه؟ يعني لازم أقسي قلبي وانسى. بلحظة. ولك عين ترجع تحكيني يا كذاب. يوميا 8:45 المساء على ال MTV.